شكري لرب الكريم إن كان سكرا وأرتجي منه في دار أبكارا وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد أرتجي منه في دارين شكري لرب الكريم من كان سكارا وارتجي منه في دار أبكارا محمد وآله وصحبه واذكر جميع أحماني وارفعها إليك خالصا مقبولة آمين أرتجي منه في دار أبكار كتبت زورا له ما قد رجوت به كوني سيدا وزكارا وزكارا إليك خالصا مقبولة آمين وأرتجي منه في دارين أبكارا وجهت واجي في سرسبي سندي لأكرم الرافي الوهاب زكارا وجد وجهي في سر النبي سندي لأكرم الرافي الوهاب زكارا رجوت منه لا زبر عملي ورفع اليوم عني ما خفارا رجوت منه تعالى شكر عملي ورفع يوم عني ما خف رجوت أن يوم والصلاة جملتها عني وتذكره لدار كفارا رجوت أن يوم والصلاة جملتها عني وتذكره لدار كفارا إني أخاطب في البحر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا إني أخاطب في البحر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا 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 فجتني ربي بالآلاء مغتربا أودني درر لكل من بارا على النبي سلي بي تسليم بالكرماء وارفع وسدني يا بابا الرفيق أبكارا وارفع وسجني بعد الرفع أبكارا وارفع سجني يا بابا
بعد الرفع أبكارا وارفع وزدني يبا بعد الرفع أبكارا